يلا أنا؟ ما في حدا غيرك بوجهي صح؟ يا زيان الطريق يا طالع بمانا، up to you. Fuck. ما حاعطيكم الطابة قبل ما تقولوا لي انتم مين. ما تفكس الدق هيك، everything has its time. بس قلنا لك نحن مين، شو فيك تعمل؟ بعدك ضايع؟ ما عم اتذكر شي صراحة. شو؟ ما حدا يقول؟ كيف مفروض اعرف مش حاطين لي شي بالاكل؟ لو كان بدنا نسممك كان عملناها من زمان. So ما حتاكل؟ بس ليه؟ بعد ما فهمت شو صار امبارح مش ناوي تقلي؟ فيك تسكت ل5 دقايق ناكل؟ أو لا؟ اسألني. شو لعبة؟ قلي شو صار امبارح خليني فل. انت فهمان الخبرية غلط. انت بتسأل سؤال انا بجاوبك، بس يكون بمحله. إذا مش محله. تشرب شو؟ أكيد لا. لأن ما في فلة. Up to you. Okay. عشرت إذا بجاوب على سؤالك تشرب shot. مش حاسس منك متذكر شيء. Exactly. Win win. ربحان على الحالتين. أول سؤال، كيف عرفت بالسهرة؟ كانت سهرة. Check it out now. بتمنى. خبروني طيب ال shot. دوري. انتو مين؟ شو اساميكم؟ بفهم منك انه ولا مرة شايفني. المفروض اعرفكم؟ لا. كنتوا معي بالجامعة؟ هذا سؤالك؟ لا. جاوبني، انتو مين؟ شو اساميكم؟ ميكا، سارة، جود، ميلاني. دوري. ما بدك تعرف اسمي؟ عارف اسمك، عارف اسمك. There's no need for that. كيف جيت؟ يعني بفهم منك ما كان في فوت لو ما بعرف حدا. ما بتذكر. أكيد. سهرة شو كانت؟ Initiation. كرمال شو؟ خلص دورة. كان في بنت اجت معك، وينها؟ مين هي؟ جيت لحالي. هلا صرت عم تتذكر؟ شو فوت؟ مين البنت؟ ويني؟ لا همك ويني؟ اشرب شوي. وينستون. تدخل وينستون. شو عرفك؟ بتذكر. اشرب shot تاني. مية وفودكا. اشربهم. رجعوا دبوه، ما عم يعطينا شي. نجرب مرة تانية بعدين. وقت حطه تحت، بدك طلعه لفوق.